ازيكم؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. حلقة جديدة ومراجعة جديدة. بقالنا كتير ما عملناش مراجعات على مسلسلات أجنبي، ولكن قبل أي حاجة لو أول مرة تشوفني فخد جولة في القناة، هتلاقيني عامل مراجعات لأفلام ومسلسلات عربي وأجنبي. ولو المحتوى بتاعي عجبك اتأكد إنك تعمل سبسكرايب عشان يوصل لك كل جديد. ومسلسل النهاردة هو المسلسل البولندي Open Your Eyes. أحداث المسلسل متاخدة من رواية باسم دروجا شانسا أو فرصة تانية للكاتبة البولندية كاتاجينا برينايكا، وأتمنى أكون بقول الاسم صح أصلا. الجزء الأول من المسلسل 6 حلقات ومن إنتاج شبكة نتفليكس. ويلا بينا نبدأ. قصة المسلسل بتحكي عن بطلتنا اللي بتصحى من النوم في مكان مجهول بالنسبة لها، وبنعرف بعد كده إنها فاقدة الذاكرة بعد حادثة معينة مرت بيها ومش فاكرة حتى اسمها، وإنها موجودة في مصحة نفسية باسم سكند شانس، وده اسم الرواية طبعا، وهي مصحة لعلاج الحالات اللي من نفس النوع. يعني كل المرضى الموجودين في المكان فاقدين الذاكرة. ومع الوقت البطلة بتلاحظ النظام الصارم للمصحة وفرض الدكاترة قيود على معلومات ماضي المرضى، وإن بعض الحالات بتسوء نتيجة ضغط الدكاترة عليهم، وإن في حالات بقالها فترة كبيرة في المصحة بدون تحسن. ومن هنا البطلة بتبدأ تشكك في نوايا المصحة دي، لأن حالاتهم كمرضى وإنهم فاقدين الذاكرة ممكن جدا يكون الدكاترة بيقولوا لهم معلومات غلط عن ماضيهم وبيحرفوا في شخصياتهم. ومن هنا بتبدأ رحلتنا مع البطلة عشان نكتشف حقائق حوالين المصحة في إطار من الشك والهلوسات والأحداث الغير طبيعية والكابوسية والمرعبة في بعض الأحيان. أول حاجة هتلاحظها في المسلسل بمجرد ما تشوفه هي الألوان الزاهية جدا واللي بتوحيلك بالراحة للمصحة، عكس الأحداث اللي بنشوفها على الشاشة والتشكيك في نوايا المصحة. فده بيديلك إحساس بالتناقض وبيزيد حيرتك حوالين المصحة. هل يا ترى هي بتعمل لصالح المرضى فعلا ولا بتستغلهم في حاجة احنا مش عارفينها؟ كمان الهلوسات والأحداث الغريبة اللي بنشوفها على الشاشة واللي بتمزج بين الواقع والخيال خلال المسلسل وبتخلينا مش عارفين نفرق بينهم في بعض الأحيان، بتساعد جدا في الحيرة دي، وكانت معمولة على الشاشة بشكل جيد وكابوسي. والهلوسات دي كانت مبررة بشكل كويس في نهاية المسلسل، وكمان اسم المسلسل اللي هتفهم معناه في نهاية المسلسل. قصة جيدة زي دي وبالميزات اللي قلنا عليها كان عيبها الأتقل هو الإيقاع الواقع والممل، وخصوصا في النص الأول من المسلسل واللي نمت في أول حلقة منه، وكنت بجاهد حرفيا قدام الحلقة من الملل عقبال ما الحلقة تخلص وانقل على اللي بعدها وأقول هنتقدم في فصول قصتنا، ولكنها كانت دوائر متكررة من الملل والإحباط بالنسبة لي. حتى النص التاني من المسلسل الأحداث مزيد من الإحباط حتى الحلقة الخامسة تقريبا، واللي بيهون عليك إن الأحداث في طريقها للحل. ومسلسل هنا بيفكرني بمسلسل رائع عملنا له مراجعة قبل كده، هسيبه لكم في الآي اللي فوق، وهو مسلسل Behind Her Eyes اللي كان ماشي بنفس المبدأ في الحيرة، ولكن تقلبات السيناريو والأداء التمثيلي الممتاز كان مخليني متعلق بالمسلسل واللغز أكتر، برغم ان الاجوبه عن اللغز اتاخرت. لكن ضعف الاداء التمثيلي هنا كان عبء زياده على بطء ايقاع السيناريو ومغطاش على ضعفه. نهايه المسلسل واللي بتبين وجود جزء تاني للمسلسل وتكمله لاحداثه، برغم اني اشك ان نتفليكس هتقدم على الخطوه دي بسبب الايقاع العام للمسلسل وعدم تصدره لاعلى 10 مشاهدات ولو حتى يوم واحد. ولكن النهايه كانت جيده، ولكني ضد مبدا انك توقع لي ايقاع كل مسلسل في سبيل انك تحاول تكافئني في الاخر بنهايه كويسه. جايز ترضي اشخاص معينه وتكون تسويه وترضيه مناسبه ليهم، وجايز ما ترضيش باقي الجمهور ويرفض يقبل بده. وليا بعض التعليقات على النهايه في فقره الحرق. التمثيل زي ما قلت المسلسل كان فيه ضعف عام في الاداء التمثيلي. البطله ماريا فارفينيوك ادائها بشكل عام كان ضعيف يرتقي لمتوسط في بعض المشاهد. الممثل إجناتسي ليس كان اداء متوسط وراسي طول المسلسل. الممثلة مارتا نيراتكيفيتش كان أدائها جيد ووصلت لي المطلوب من دورها بالظبط. المسلسل ده ليك لو بالك طويل وبتستحمل الإيقاع الهادي زيادة عن اللزوم في المسلسلات في سبيل نهاية جيدة. تقييمي للمسلسل هو 4.5/10. وسؤال الحلقة هو إيه المسلسل اللي إيقاعه كان هادي بالنسبة لك ولكن نهايته كانت تستحق الانتظار؟ عرفوني رأيكم تحت في الكومنتات. ولو وصلت لهنا فخليك عارف ان احنا وصلنا لفقرة الحرق، فلو لسه ما شفتش المسلسل روح شوفه وتعالى تاني للفيديو بعد ما تكون شفت المسلسل. خلينا نتكلم عن نهاية المسلسل وخصوصا الحلقة الأخيرة وتويست كامل للأحداث، وهو ان بعد ما اتضح ان البطلة كانت في غيبوبة نتيجة حادثة عربية، وهنا وضح اسم المسلسل بمناسبة، برغم ان كل ده كلاشيه زي قصة في أعماق البحار اللي خدناها زمان في المدرسة، ولكن عجبني الربط ان الصوت اللي كان بينادي عليها وهي في المصحة ده كان اختها، والموسيقى اللي كانت بتسمعها دي اختها اللي كانت بتشغلها. النهاية هنا كانت هتبقى سعيدة مش كابوسية زي احداث المسلسل برغم انها كلاشيه، ولكن قبل الفرحة بخطوة جت الصدمة الكبيرة وتويست تاني للاحداث في نفس الحلقة
كابوسي، لان شخصيه شكاكه زي بطلتنا بدات تربط الاحداث، زي صديقها شيمون اللي طلع مريض معاها في نفس الاوضه قبل ما يموت، وكمان مغنيه الاوبرا وابو ادم اللي اكدوا لها شكوكها. واتضح ان في زي عالم موازي المصحه واطراف مجهوله مسيطرين عليه، وبيستغلوا بطريقه ما مواهب الناس اللي في غيبوبه لصالح مين وليه ده لسه مش عارفينه، ولكنه بطانه جيده جدا لموسم جديد وتحديات جديده. اتمنى تكون بايقاع حلقات مشوق ومثير اكتر من الجزء الاول. ولكن الشيء الوحيد اللي بستنكره هنا هو مساعده البطله للدكتوره بعد كل اللي عملته فيها، ومبررات الدكتوره وطموحها واحساسها بالخيانه الغير كافي بالنسبه لي ان البطله تساعدها. يمكن المبرر الوحيد للبطله هو مساعده اصدقائها اللي لسه في المصحة، ويمكن يكون عند البطلة خطة في المستقبل لخداع الدكتورة. وفي نهاية الحلقة زي ما بقول دايما، لو الحلقة عجبتكم دوس لايك، لان ده فعلا بيفرق ان الحلقة تشاف من ناس تانية مهتمين وبيدعمني جدا. واعمل سبسكرايب لو لسه ما اشتركتش، فعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. واستنوني الحلقة الجاية، هتلاقوني على يوتيوب، فيسبوك، تويتر، انستجرام. سلام.